صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ مزيان. المهم بديت لكم هذا الفيديو من هذا ال restaurant هذه، جينا فطرنا فيها. المهم هذا فطورنا المتواضع. كان صراحة عامرة وكان صداع بزاف، ما قدرتش نصور بزاف، كانوا الناس بزاف. وهنايا صراحة بدينا كنتمشاو ملي سالينا فطورنا، قلنا نتمشاو ونشوفو شنو كاين هنايا وداكشي في city center. صراحة كاين المحلات ديال الماكلة، لا بغيتي ديري shopping اي حاجة، يعني تجي لهاد الشارع هذا غتلقاي كلشي، اي حاجة بغيتيها تلقايها. صراحة زوين وفيه واحد ال vibe زوين بزاف، وكتشوفي الناس زعما من جنسيات مختلفة، ماشي زعما غير السكان المحليين. حيتاش تقريبا مانشستر كيجيو لها الناس زعما من انحاء العالم، كيجيو يزوروها تقريبا. ماشي بحال لندن، لندن كتكون عامرة بزاف، ولكن مانشستر المهم كيجيو لها الزوار. المهم هنايا بقينا غير غاديين دايرين وكنتساراو وانتم كتساراو معايا. المهم في الطريق هادي لقينا واحد جوج ديال ال resto سميتهم صراحة مختلفين. زعما الا شفتيها وداكشي كيجيك الضحك على السمية ديال ال resto. صافي. مشينا، كنا صراحة باغيين نمشيو نشوفو واحد ال canal زعما كيدوز الماء وسط المدينة. ساعة لقينا واحد، ولكن ماشي داك اللي كنا باغيين حنايا. صافي كنا عيينا وقلنا صافي زعما ما ندوزوش زعما النهار كله هنايا، نمشيو نشوفو بلاصة اخرى. نتوما تكتشفوا معايا في الفيديو فين مشينا. المهم هنايا البنات في UK، فيما مشيتي تقدري تلقاي محلات هكا ديال يعني restaurant ولا كافي ولا شي حاجة كيكونوا مكتوبين بالعربية، يعني حيتاش كاينين العرب بزاف هنايا، وكاينين المسلمين كاينين بزاف. donc تلقاي مثلا الا جيتو زعما هكا مسارين ولا شي حاجة، يعني ما تستغربوش تلقاو محلات مكتوبين باللغة العربية موجودين بزاف. ايوا صافي هنايا بقينا غير كنكتشفوا شنو كاين في هاد البلاصة، بقينا غير ماشيين كنقلبوا على ديك البلاصة فين كاين اللي قلت لكم داك الماء، غادي في الوسط، بقينا كنقلبوا عليه. هنا صراحة زوينة هاد البلاصة بزاف، حدا المول. المول راه كنت خديتكم ليه المرة اللي دازت، راه كنت درت عليه فيديو، تلقاوه في القناة ديالي، الى قلبتوا عليها تلقاوه. صافي هنايا بقينا غير غاديين، وكان ولدي جاه الجوع. المهم جلسنا واحد شوية هنايا، عطيتو على ما وكلتو وبدلت له les couches وصافي، وبدينا زعما رجعنا عاوتاني كنتمشاو. شوف هاد الحمامات تبارك الله زعما ما شاء الله ما كيهربوش. سمحوا لي البنات، ولدي ناض كيبكي، داكشي علاش قطعت هنايا في هاد اللقطة، قطعت ورجعت نهضر في الفيديو. قلت لكم دوك الحمامات تبارك الله ما شاء الله ما كيهربوا ما حتى شي حاجة، وكتلقاهم تبارك الله غليظين، زعما ما كيعطيهمش الناس ياكلوا، راه كياكلوا غير من داكشي اللي كيلقاو في الزنقة ولا شي حاجة، ولا زعما هكا البقايا ديال الماكلة في شي بلاصة ولا شي حاجة. وما شاء الله تبارك الرحمن غلاظين. المهم هنايا هي فين لقينا داك الماء دايز وسط المدينة، ماشي ديال البلاصة اللي كنا كنقلبوا عليها. المهم حتى حنايا. جدادين هنايا في المدينة في مانشستر. كل مرة كنكتشفوا حاجه، كل مرة كنخرجوا ندوروا ونشوفوا حاجات جديده. صافي هنا كنا راجعين للطوموبيل حيتاش الوقت ديال ال parking قرب يسالي، خصنا ضروري نرجعوا. رجعنا من نفس الشارع اللي زعما اللي تمشينا فيه قبل، رجعنا من نفس الشارع. كنا شرينا trompe-l'œil، جربناه صراحة واعر. البنات اللي مجربين ويخليوها لي في commentaire واش كيعجبكم، زعما واش كيعجبكم ولا لا. انا جربت ديال ال mangue، خطير واعر صراحه، عجبني. وهنايا في الطريق كنا ماشيين للملعب ديال مانشستر يونايتد. مهم نخليكم في الفيديو، استمتعوا معايا. FIFA World Cup live on Talk Sport and Talk Sport 2. Biggest powerhouse nation to never win it. Yeah, that's right. Nearly got there in the 70s. We missed the Cruyff and what have you. I think I agree. I think it's a good game. That'd be a technical game, I think. Yeah. All live on Talksport. All these games live on Talksport. Yeah, because that gives you more chance of playing with freedom to attack. Because if you know you've got players who can cover the problematic side of opening it up, which is counter against a deep block, low block, let's call it, then that's helped super. Plus UK only. See site for T's and C's. A big shift is coming to global rugby. Enemies become friends in rugby's biggest tectonic clash. It's North versus South. 18 plus, new customers only. £10 bet at minimum 2.0 odds within 5 days to get four £10 free bets with 7-day expiry. T's and C's apply. Please gamble responsibly. Greatest ever player. Harry Redknapp reckons their partnership is vital to England's chances. I mean, they've got a good relationship, good understanding, the two of them. And Bellingham is a top, top player. I mean, he really is a fantastic talent. We're very lucky, obviously, to have him and Harry. What a partnership they are. So, I mean, I think we're very reliant on them two. England beating Panama and البنات هنايا ما كناش عارفين بلي راه كاين حلال food festival في stadium. صراحة ما كانش يسحب لنا راه غيكون زعما دايرين الماكلة وداكشي تما. ودخلنا، كانوا دايرين كيبيعوا بزاف ديال الحاجات. المهم دخلنا شفنا شنو كيبيعوا. صراحة داكشي كان زوين. المهم انا كنصور لكم stadium من على برا. ما نقدروش ندخلوا لداخل حيت خاصك تخلصي، وخاص يعني واحد ال guide كيكون معاك، هو اللي كيدخل معاك وكي زعما كيعطيك معلومات وديك الشيء. المرة الجاية ان شاء الله ندخلوا. وقيلا الدخلة ب 25 pound، 25 pound، المهم نقولوا تقريبا 300 درهم للواحد. كتدخلي وكتسالي في stadium كامل، كيكون معاك ال guide كي يعطيك معلومات وديك الشيء على الملعب، على المهم داكشي ديال اللي متعلق بالتاريخ ديال الملعب كله. وهنايا راجلي كان كيوريني، كان كيقول لي على حسب هادو اللعابه ما عرفتش اين عام. المهم كانت طاحت بهم الطياره، 23 كانوا بقاو عايشين و 21 ماتوا. المهم كان كيعاود لي على اللعابه ديال مانشستر يونايتد. وصافي، كنتمنى يعجبكم الفيديو. خليو لي عافاكم كومونتيرات واش عجبكم، واش شنو الفيديوهات اللي باغيين ندير، ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله واحد اخر.